مساء الخير، كيفكم؟ كيف اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. هلا انا اجيت من السوق، جبت اغراض، افرجيكم اغراض ايش جبت من السوق. انا هون جبت كيلين بطاطا، وجبت اللحم الفروج كمان هون، خاط الفروج. وهون جبت عتول، جبت بقدونس، هلا نظفهم كمان. جبت خيار، هدول كلها بدي اغسلهم هلا. جبت دبس فليفلة، هي كتير كويسة هالنوع، جبت من هي. جبت ليمونة، جبت جبنة للأولاد، جبت لبن. بدي افرجيكم ايش جبت من السوق هلا. جبت صنم تبعت للولاد، brödskiva اسمه هون نرويج، brödskiva بيقولوا له. وجبت كولا. وهلا بدنا نطبخ، بدنا نساوي طبخة، وبدي اطبق هالكل اغراض وبرجع لكم. هون نظفت منيح، غسلت منيح. هلا هون بدي احط شقفتين ليمون كمان، احط معلقة ملح كمان. وحط خل ابيض كمان، خل ابيض. حط مي، اخليها شي ساعة بالمي. طبعا نظفت منيح، بعد ما نظفت حطيت ليمونة وحطيت ملح وحطيت خل. وخليكم معنا مثل ما بقول خطوة بخطوة. هون قشرت البطاطا، حطيت بالمي حتى كمان الجوانح، حتى جوانح الفروج كمان بالمي، بعدين اقشرهم البطاطا. خليكم معنا خطوة بخطوة. فرمت بطاطا هيك، هيك فرمت. هون غسلت الفروج كتير منيح، جوانح فروج كمان هون غسلت منيح. خليكم معنا مثل ما بقول خطوة بخطوة. هلا قبل شي بنحط زيت ودمس فليفلة، زيت ودمس فليفلة قبل شي، زيت زيتون طبعا، كعبتين ماجي، نحط بهارات كمان. كمان بقلكن عم اصور بحالي لحالي. كاري، كاري كتير يطلع طعمته طيبة. معلقة كمون، معلقة ملح، حط معلقتين كمان لأني حطيت كعب ماجي، حاج ما نكتر ملح. نحط بهارات أسود كمان، هاي حطينا. بنحط كزبرة كمان، هاي كزبرة، حط معلقتين كزبرة، طبعا معلقة صغيرة مو كبير. حطينا كاري، حطينا كمون، حطينا فلفل اسود، حطينا دبس فليفلة، حطينا زيت وحطينا ملح. هلا ما هاي الماجي شوفوا فورا بدوب. اتبلها وارجع لكم، لاني كما بقلكم عم اصور بايد وحده، صعبة علي هيك، ما بيطلع فيديو كويسة. اصور وارجع لكم. طبعا هيك تبلت، حطيت راس الثوم كمان، شوفوا هيك صارت اللون. حطيت راس الثوم. هلا بنحط بطاطا. هون بطاطا بدنا نحط شوية زيت، لاني انا هنيك كترت الزيت. اهون حطيت شوية زيت كاري، وبدي احط كعبتين ماجي كمان. هون كعبة ماجي، مو كعبتين، كعبة ماجي عفوا. حطيت ماجي وكاري وشوية ملح، ما كترتها هيك، بدي اتبلها هيك كمان هيك. اتبل هاي وارجع لكم. هيك بتطلع متبلتها أطيب. أتبلها وارجع لكم. هيك تبلت، بدي احط بالفرن. بدي طبعا بدي احط تحت، بعدين بدي اشعل فوق. خليكن معنا خطوة بخطوة. هيك طلعت منظرها كتير بجنن. هيك والله بدي احط بالفرن. هون عملت سلطة وليمون بالثوم، مية الثوم هي طبعا عصرت ليمون كتير هيك بتطلع طيبة، وحط شوية فلفل حد كمان طبعا مع الفروج كتير هيك بتطلع طيبة كتير. هي حد مع الفروج هيك بتطلع طيبة. وهلا خليكن معنا مثل ما بقول خطوة بخطوة. بلش بده يستوي، ضل 10 دقايق. الله جهز الطبخة. هلا بدنا نطالع من الفرن، هيك لونها صايرة. هلا بدنا طالع من الفرن. هلا طالعت من الفرن، شوفوا ما شاء الله شلون صايرة الطبخة، كثير بجنن وريحتها كمان بتجنن. تفضلوا تعالوا كلوا معنا، يا ميت اهلا وسهلا. وقبل ما بتتابعوني حطوا لي اشتراك ولايك. وهون سويت سلطة ومية الثوم، ليمون وثوم طبعا. وهون عملت خيار باللبن. يعطيكم عافية، حطوا لي لايك اشتراك قبل ما بتتابعوني، حطوا لي اشتراك ولايك. باي باي، يعطيكم عافية، واكل جديد وحلقة جديد.